شاكيرا تنتقم لريال مدريد، وبيكي يواجه أصعب موقف مرة أخرى، لأن ما فعلته معه شاكيرا كان مهينا، وجاء بعد أيام من إهانته ريال مدريد بوصفه أنه فريق كثير الشكوى ويلجأ للاتهامات كلما خسر في الملعب. والآن حان دور شاكيرا التي خطفت الأضواء في حفل موسيقي أقيم في البرازيل بعدما قامت الفنانة الكولومبية بتغيير كلمات أغنيتها لا تهتم. وجهت من خلالها انتقادات لإسبانيا، الدولة التي عاشت فيها مع شريكها السابق جيرارد بيكيه لاعب نادي برشلونة المعتزل الذي انفصلت عنه منذ عامين ونصف العام حسب ما أفادت RMC سبورت. وقد عدلت شاكيرا كلمات الأغنية الأصلية التي تقول فيها: من أجلك سأتخلى عن كل ما أملك وسأنتقل إلى بلد شيوعي، لتصبح من أجلك تخليت عن كل ما أملك وانتقلت إلى بلد اشتراكي فقط لأكون معك. بالطبع قمت بتقليم أظافري حتى لا تؤذيك، خسرت تلك الكيلوغرامات الزائدة وتعلمت كرة القدم فقط لكي تبقى، لكنك لم تفعل. وترى وسائل الإعلام الإسبانية أن هذا التغيير في الكلمات يشير إلى إسبانيا، الدولة التي تمت مقاضاة شاكيرا فيها بتهمة التهرب الضريبي بقيمة حوالي 14.5 مليون يورو بين عامي 2011 و2014، والتي عاشت فيها مع بيكيه لسنوات قبل أن يقوم بخيانتها. فهل تتوقع انتهاء هذه القصة قريباً؟ أم ستستمر إلى ما لا نهاية بين الثنائي؟